قروش وبيته حلو جدا جدا، وهو معاك جدا جدا، ودائما معاك او في بيته او في بيتك. الشخص ده حتى بيغير شديد عليكي. ده نعرف منو فيكم، عشان انا يمكن منقله لو قلته يمكن الناس ما بتعرف منو فيكم الراجل ومنو فيكم المرأة. وانت شايفه شنو؟ انا ما خلي شايفه، داير الناس تسمع. انا خليني انا مالي انا. لا، انا بس انت اول. انا بسألك انت. انا شايفه ده خليه، يمكن انا شايفه مشاهدين ما شايفه. انا دايرك تتكلم انت بخشم تنطق، لانه كثير مره حتى انا محسباه بعض مرات في لايفاتك، يعني نسمع صوتك انت تحاول تعمل mute. وحتى الناس انا سالتهم منك في فرنسا قالوا الشخص ده يعني من يعني ما يعني حتى لو كنت لقاك بقى ما بشوف تاني ولا يمين ولا شمال. والشخص قالوا وضعه كويس جدا جدا وعنده املاك وعنده وضع تمام. ده نعرف علاقتك معاه شنو، وعلاقتك ما تقول لي صديقك. معلش، انا ما مكان صديقك ما بمشي فيني، لانه غيري عندك اصدقاء كتير، وقبل كده مشيتوا. اتم لك ولا اسكت؟ احكي لك الثاني. ممكن اشرب سيجاره؟ اشرب سيجاره، ما في مشكله، اشرب اشرب ورد لي. حاول mute، اشرب. او ممكن اخلي السؤال ده، يعني ممكن اشوف غيره. والله ممكن اقول لك حاجه، السؤال الثاني اديك له برضو. قولي. يوم مشيتوا معاه club وكان في واحد من انت دخلت بيجري معاه في كل مكان، لما جاب لك طلب لك شراب وانت شكرته باللغه السويديه، باللغه الفرنسي، وكان حتى في شباب سودانيين كان قاعدين بغادي، انت مش سلمت عليهم، وبعد شويه صاحبي ده كنت خلاص اصبحت نص ده خلاص تبقى اصبحت خلاص، وتقدر يكون قريب الصباح، قام جنة لانه الشخص جاب لك شراب، اداك رقم تليفون، هو قام يتكلم معاه بالفرنسي، وانت عارف هو قال شنو، وانت كنت زعلت وتكلمت معاه واخدت تاكسي بامان ومشيت البيت وخليت الزول ده في المكان. هل الكلام ده صح ولا غلط؟ انت ده تختار يا تو، تختار الاول، تختار الثاني، ولا السيجاره واطلع برا؟ تعال وريني. يعني اختار واحد من السؤالين؟ اختار، لانه هو ده مننا نعرف، لانه مستحيل شخص يغير من شخص تاني يمشي واجهه يتكلم معه يقول له ابعد من الشخص ده، انا ما اقدر تكون قريب جنبه. لو كان صديقك ما بيعمل كده، لو انت كنت صديقه ما بيعمل كده. نسميها صداقة. ما يعني بصراحة ما راكب معي في راسي، وانا ما ممكن اجلي لك كلمتين. يعني انا خليت لك فرصة الاول، ما هخلي لك الفرصة الثانية. طيب. وانا حاسه كده شاكه، انا شاكه بين البيت بين اثنين وثلاثه، لو فتشت لي الغرف كله انا بلقى بيني في زول. في شنو؟ في زول، ما في زول. ما هو هسه بيحضر في الصالة برا. انت يا جدي عندك صفر ولا عندك شنو؟ الله اكبر عليكي، ولي احكيني والله بيني وبينك هاي. الله العظيم، نشكر ربنا، الحمد لله. حبيبنا سلام، اشرب سيجاره، خلينا ناكل كريم، نجي نتلمى. والله الزول ده صديقي يعني يا جوجة. منو؟ منو؟ منو صديق منو؟ انا ما تفت له بقى، ما عجباني. اللي بتحكي منو صديق؟ عنه. هو صديقك الفرنسي ده؟ صديقك هسه قاعد في البيت ده؟ صديقك كيف؟ صديقي عديل، الصداقة دي كيف؟ انا ما لقيت لي صديق بغير، صديق بغير في صديقه ده كيف ده؟ في كثير. في كثير والله، كثير والله، بين البنات ذاته في وبين الاولاد في عادي. ليه عشان بنت تغير فيني؟ والله. عجب غير لا لا، ما في بنت والله. تغير فيني. لا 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 لا، لا، بنت بغير في بنت جاي. وحات الله فيه. لا لا لا، راجلي بغير فيني يا اخي. شنو بخلنا غير مع بعض؟ انا ناس اخوان. يا شنو جولي. بخلنا غير مع بعض؟ عجب غير شنو يا ولد ناس صغير. اقسم بالله انا كان عندي صديقي في السودان، وقسما عظما ده شفت لو شاف بس كده واحد من اصحابي لابس تيشيرت بتاعي في الشارع بيملسوا له، اقسم برب العالمين. لا لا، اقول لك حاجه، معلش يا مازن، انت قاتل انت قاعد، الا لو انت قاعد، انا بوريك بالواضح. اي والله العظيم، عشان كده بغير. انا اقول حقيقه، انا معقوله راجل بغير في راجل؟ معقوله؟ ما في، ده يا يجوز صراحه. انا بقول لك بحقيقه، ما في بيت بغير في بيت. انا نسالك، اللي بخلي الزول يغير فيك شنو؟ لا، في حاجه سبب، انا ده نعرف السبب شنو. طيب، هاي رايك في صاحبي اليوم العرس، قاعد العرس بتاعي قاعد يبكي، قال ما اخش على المرأة. ما عشان انت خشيت عليه، عشان انت خشيت عليه وما تخش عليه للمرأة، ما مستحيل، ما في انت معقولة يا هو زي راجل زول يسرا ده اسمه منو المعاه ده، قال يوم يسرا تزوجت فتح live جاي يبكي، ده كله شغل وحياته بي. والله لازم اللي بيجيب بك اللي شنو؟ الله، استغفر الله العظيم، وقسم هذا بالله العظيم وبالله الذي لا وحياته بي. دقيقة يا اي مازن، حسن، انا كده قاعد تحترمني. انا لو زوجت انت ما بتبكي، انت بتفرح لي، انت بتفرح لي، انت بتفرح لي، انت انا لو زوجت بتفرح لي، يعني لكن انت تكورك ما دموع حاجة الفرح. فات منك خلاص، تكورك فات منك، قتلت وين بقى الزول. دموع الفرح، دموع الفرح، دموع الفرح. وهي مين انت هسه قلت لي شنو؟ صاحبك انت درت اتزوجت جاي يبكي، قال لك ما تخش للمرأة. طيب لو يخش للمرأة منو؟ بس كلام منطق هو. انا ما اعرف مقصد شنو من الحاجة دي والله، لانه قاعد يبكي وكده، يعني ما عرفت، لكن لشنو ما عرفت والله لحد الان. معلش يعني لاحترامي لك، انت يوم يعني انت يوم لابس ريده، هو كان شافك تلبس ريده السودان ده العادي ده. بنمشي المسبح مع بعض. أوه، صاحبك كان قصة عقبال في بطنه. وما شاف البضاعة، شاف حمودي بيجي يكوري في حمودي. انت قال له صاحبك انت صاحب حمودي. والله العظيم انا جاده، ما كان نضحك، والله العظيم انا جاده يا مازن. راجل ما ببكي في عرس راجل. ايوه، وهيات الله، ده امك ولا ابوك عشان تكورك تقع بصدمه؟ شنو بخلني اقع بصدمه؟ زول ما اختي ولا بنت امي. انا اختي لو خلتني ما بقع بصدمه، خليتها تمشي معلومه. انا.